دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق افعل هذا الشيء ولا تعد. سمي بسم الله وصل على حضرة النبي. الله سبحانه وتعالى بوسيلة النبي جاء النبي يجعل على لسانك القبول وكلام الحق في توحيد الأمة إن شاء الله. إن شاء الله. في كل مكان نكتب ولا تهتم ما دام تتقن اللغة. هذا ليس بفضلك ولا ببركتك أنت، وإنما بتوفيق الله سبحانه وتعالى، بتوفيق الله. وفقك لهذا العمل، فاستخدم هذا العمل لله قربة له.
أيوه. وحبا برسول الله صلى الله عليه صلى الله وسلم. عليه وسلم. جزاكم الله خير الجزاء.